السلام عليكم مشاهدين، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غنوجد معكم شهيوه ديال هذا الصيف معقوده، ديال السندويشات ديال الخرجات. كتجي بنينه بزاف، كتجي زوينه، ما تقنعوش منها غير تفرجوا في الفيديو. وما تنسونيش لايكاتكم، الله يجازيكم بالخير. ونبداو بسم الله على بركه الله. اول حاجه غادي نبدا بها هي الخلطه. عندي كاس ونص ديال الدقيق اللي يكون مغربل من قبل. عندي هنايا معلقة صغيرة ديال التحميرة، معلقة صغيرة ديال الخميرة الفورية. وغادي نجمع هاد الخليط هذا بكاس ونص ديال الماء، كاس ونص ديال الدقيق مع كاس ونص ديال الماء. غادي نجمعهم حتى كيولي ليا الخليط بحال الشكل ديال الكيك. ما ديروش الخليط ديالكم ثقيل ولا خفيف بزاف، يجي بحال الخليط ديال الكيك. كنخلطوهم مزيان وصافي. من بعد ما كنخلطوهم كنغطيوها، كنخليوها حتى كتخمر ويتضاعف الحجم ديالها. هذا هو القوام ديالها. دوزو لاصوص. هنايا عندي هاد لاصوص هذا كيتواتى مع المعقوده، كيجي زوين. 3 ديال الحبات تاع مطيشه محكوكين، ريس ديال الثومه، معلقه كبيره ديال القزبر المعدنوس، شويه ديال الملحه، راس معلقه ديال البزار، راس معلقه ديال الشوينيه او الهريسه. كيتواتى مع الحار كيجي زوين اللي كيبغيه. 3 ديال المعالق ديال زيت الزيتون وربع كاس تاع الماء، وغادي نحطهم فوق البوطه حتى كيطيبوا. بالنسبة للبطاطا كديروا على حساب الأشخاص اللي نتوما كاينين في الدار. سلقتها في الماء، حيدت ليها القشرة ديالها ومعكوها وهي مازالة دافية، مازالة سخونة، باش تجيكم ساهلة في المعيك. معكتها أنا غير بالفورشيط. درت ليها واحد 2 معالق كبار ديال القزبر المعدنوس، 2 فصوصة ديال الثوم محكوكة، عندي شوية ديال الملحة، معلقة صغيرة ديال الكمون، معلقة صغيرة ديال التحميرة، نص معلقة صغيرة ديال البزار، ونص معلقة صغيرة ديال الشوينية ولا الهريسة، راها كتجي زوينة. واللي تيبغي الحار يديرو، اللي ما تيبغيش ما يديروش. كنمعك البطاطا مزيان وكنكورها كويرات صغار صافي. إلا كانت دافية خليوها حتى كتبرد البطاطا، عاد بداو تقليو فيها. الخلطة هنايا ديالنا راها خمرت، ضاعف الحجم ديالها. المقلة فيها الزيت سخون، ديروا فيها قليو فيها البطاطا ديالكم معقودة والزيت سخونة. الخلطة ما تحركوها ما حتى شي حاجة، غير ملي كتشوفوها هكاك اختمرت كتوليو تهزوا في البطاطا ديالكم وكتغطسوها في هذيك الخلطة. ملي كتلبس ليكم بالخلطة كتهزوها وكتحطوها في المقلة. ملي كتحطوا المعقودة ديالكم في المقلة ما تحركوها ما حتى شي حاجة، خليوها حتى كتشد راسها وكتبان لكم راها طابت من التحت. عاد هذيك الساعة كتبداو تقلبوا فيها الوجه الفوقاني باش طيب. الطياب ديالها طيبوها على عافية متوسطة، ما طيبوهاش على عافية مهيلة ولا عافية مجهدة. إلا طيبتوها على عافية مهيلة غادي تجيكم شاربة الزيت، وإلا طيبتوها على عافية مجهدة ما غادي تجيك، غادي تخطف ليكم في الطياب وما غتجيكمش زوينة. صافي هنايا من بعد ما طابت ليا من التحت راني كنقلب فيها قلبتها الوجه الفوقاني ديالها باش حتى هو يطيب معانا ويتحمر. وصافي وغادي نستمروا بحال هكايا حتى كطيب لينا معقودة. وصافي وكنحيدوها من المقلة. راه ما كتجيش شاربة الزيت نهائيًا، كتجي زوينة بزاف. غير جربوا هاد الوصفة هادي راه غادية تعجبكم. ديروها في السندويشات كيف ما قلت لكم في بداية الفيديو، كتجي زوينة. السندويشات خرجوها معاكم للبحر ولا الخرجات، راه كيبغيوها الدراري الصغار بزاف بزاف، كيحماقوا عليها.